هذا انت سام عن جد؟ معقول تكون لا تقربي بالمرة. اوعك تلمسيني. بعد ما غاب كل هالسنين. سام انت ليش جبتني لهون؟ انزلي يلا. لا انزلي يلا. ما تنسي انه بيناتنا صفقة. شو كنتي بتعرفي؟ انا بحياتي ما شفت وحدة شيطانة ووسخة مثلك. سام شو رجع يعمل؟ انت كان لازم تموتي. بده يقتلني. تعالي لهون. امرأة. شو المطلوب؟ يوميا 6:45 المساء على ال MTV.